سلام الحباب الزينه، كي عشيتو؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. المهم كنت داير معاكم live في التيك توك، هذا وين كملته، ما شاء الله عليا وراني فرحانة كحلو حلو. كملت خالتي ورحت direct ندير العشاء لولادي. فرح الله يبارك عاونتني، الله يعطيها الخير. شوفوا هنايا فرح عاونتني ندير بقلة هنايا. شوفوا الشوفلر، وجدت الشوفلر الله يبارك. هذا قليته الابيض، كنت مفورته الصباح كاع، من بعدها قليته بالبيض، وهذا قليته لهم غير بالزيت وفلفل الكحل وشوية ملح. درت بلاده مشحره، موت على لاتاي جديد، قلعت النعناع والفيجن من ال jardin تاعي، ها هي. ودرت سلطة بالافوكادو، ها هي خاوتي، وراني نستف في المواعين. ودرت plat شباب سيليمه، شوف، درت سلطة بالافوكادو والليم، هذا غير الافوكادو والليم، ما شاء الله الله يبارك. ها هما غادي تحط هنا bien sûr. ودرت plat، you welcome، plat في الكوشة تكحلوا عليه العديان موت، ها هو plat تاعي. ريحة تاكل. ما شاء الله، ها هو وجدتي directement معاه، ها هو ال plat تاعي الله يبارك. والعشايه bon appétit لوليداتي، وربي يخليكم وليداتكم ويعز عليكم. ها المرا الشاطره ما شاء الله، قل اعوذ برب الفلق. هانئ بنتي راه كاميري وغادي توجد لنا الطابله ونقوا الارض ونتعشوا على النقاط. نموت عليكم وشوية ونتلاقوا في التيك توك. كبسو كبسو.